سلام ملياتي، ان شاء الله كامل راكم بخير وعلى خير. سمحوا لي على الغيبة هذه، كانوا عندي ظروف. جيتكم بوصفه تاع بيتزا carrée مقلبه بنينه اقتصادية والمعروفة، البيتزا carrée الجزيريه تاعنا، كنت تعرفوا الذوق تجي كيما تاع المحلات، بزاف بنينه، جربوها. ما تنساوش ديروا like وتدعموني باش يصلكم كل جديد، وانا ديروا لي courage باش دائما نزيد نحط لكم. نبداو الوصفة على بركة الله. كيلتكم بالكاس تاع ام وليد المعروف، ولا كاع نسموه كاس ام وليد. عبروا ثلاث عبار ربعة عبارات عفوا تاع الفرينة، وزيدوا معاه نص كاس زيت، الملح، وزيدوا الكاس دافي تاع الماء مع شوية خميره تاع الخبز. حركوهم وبداو تعجنوها، ماشي تعجنوا، دخلوا برك، حبزوها هكا كيما كنت ندير، تتلم لكم تمتم كيما راكم تشوفوا. زدت هنا ربع كاس تاع الماء دافي. وهنايا شوفوا، ما قدرتش كيفاش نصور لكم، قلت بصح لازم نوريكم هاد l'étape. دلكوها شوية bien حتى تولي بهذا الشكل، وحطوها تخمر على راحتها، وما تنساوش تغطوها bien sûr باش تضاعف الحجم تاعها. من الاحسن تكون الخميره تاع الخبز جديدة، ما تكونش ميته، parce que ما تطلع لها لكمش مليح. هنا رحت غليت الطوماطيش تاعي، ديروا لها هنايا فتحات من الفوق باش تجيكم سهلة كي تجوا تقشروها، تم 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 تتنحى لكم القشرة. حطوها، قطعوها des carreaux صغار، حطوا معاها راس توم ولا زوج، شوية ملح وشوية قناوه، فلفل قناوه ولا تعرفوه، شوية parce que يحرحر بزاف، و sauce tomate، وثلاث مغارف زيت. دوك يعني هنايا ميزاني، بصح تعبروا نتوما ثلاث مغارف، وخلوها حتى تولي بهذا الشكل. انا هنايا ما طلعتليش بزاف parce que عندي خبز، كانت عندي خميره خبز شوية utilisé تها déjà من قبل، mais كيف كيف تما خرجت لي يعني بزاف بنينه، بصح من الاحسن كيما قلت لكم. درت هنا الزيتون وحطيتها طيب bien، زدت لها من الفوق زيت الزيتون ولا زيت كيما تحبوا، وما تنسوش المعدنوس bien sûr. وجاتني بيتزا الله يبارك. ما تركزوليش مع الحواف، ما تركزوليش مع الحواف، عن بالي مهرودين، بصح درتها لهم تاع تمتم، بصح جات بنينه بنينه بزاف بزاف، ومانيش نزيد عليها، صح بنينه. جربوها، ما تنساوش ديروا لي like، commentaire شباب كيما نتوما، وقولوا لي الوصفة الجاية واش راكم حابين ندير لكم وصفه. والى الملتقى ان شاء الله مع وصفات ميلي. bye bye.